السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي درتو مع البرد؟ بخير؟ ايوا طولت عليكم الغيبه. اليوم نقدم لكم غدانا. جايبه واحد طويجين اللوبيا باللحم مقطع طريفات. باذن الله نبداو معاكم غدانا، نبدا معاكم مع تيسير الله. عندنا المقادير، عندنا مقلة وجدناها، عندنا اللحم مقطع طريفات، عندنا البصله، مطيشه، الثومه، القزبر، المعدنوس، عندنا فيه معلقه الخرقوم البلدي، سكينجبير، الشاونيه، البزار، اللوبيا دايرة لها نص سلقه. نبداو على بركة الله. نحكو مطيشه، مطيشه راه مغسوله، غادي نحكوها. هادشي تنشحروه بوحدو، مطيشه والبصله وهذا. عاد نوريكم كيفاش غنديروا لهاد الطواجن. نحكو معاها الثومه، حنا حكينا مطيشه، غنديروا اللحم هنا في جنب، اللحم مقطع طريفات. نقطع البصله هكا مربعات باش تجي باينة. تقولوا ما دارت لا قطع لا قطعها، قطعت فيها البصله، تقطع البصله هكا عشوائية باش تجي شوية غليظة باينة. ها هي غنديروا المعلقة ديال الخرقوم، نديروا القزبر ومعدنوس، غنديروا معلقه سكينجبير، معلقه الشاونيه، معلقه صغيرة، غندير شوية البزار، غنديروا الزيت، زيت المائدة باش نشحروا هذا الشيء. غنديروا واحد النص تاع الضماد البنه الزعفران، غنديروا شوية الملح. هادشي غنديرو فوق البوطه يتشحر، وحنا تنشحرو فيه. حنا نشحرو كلشي. نشحرهم باقيين غادي يرجعوا يطيبوا مع اللوبيا في الطاجين، ما تنديرهمش خضرين، نشحرهم الحيمات مقطعين بحال القطبان. صافي دابا نخليوهم يتشحروا ونرجعوا معاكم. بعد ما طيبنا شرمناها، ها هي طابت، ها هي على هذا الشكل شتيها. جبنا الطاجين ها هو، هذه طيبناها، ها اللوبيا. دابا اش غنديرو؟ غنشدو هاد لاصوص غنخويوها شوية هنا في الطاجين بحال هكا. اللوبيا غنستفوها هاك، نبداو نستفوها في الطاجين. نبداو نستفو اللوبيا. ندوروها على الطاجين. اللوبيا راه نص سلقه، استفنا اللوبيا. غنديرو la sauce واللحيمات هكا اللي كانت تتورينا الوالدة الله يذكرها بخير. نستفو تاني اللوبيا، نستفو اللوبيا طبقه فوق طبقه، طبقه فوق طبقه تجي. تبغي تفني على الغدا داك الطويجين تفني عليه وتقاديه هكا. احنا تطرقي هاد الحمات، ترقي هذا بحال هكا، وتشدي عاود la sauce ديريها. تفرقي على هذاك la sauce حتى ما تتخلي والو. غادي نجيبو تاني اللوبيا وغادي نستفوها. هكا استفناه. La sauce اللي بقى، la sauce اللي بقى غادي نديروه من الفوق تاني هكا. تندورو la sauce اللي بقى. باش طيب فيه la sauce. البصله اللي تحت راه غتطلق الماء. صافي دابا غادي نردوه فوق البوطه. ملي كمل نرجعو نصورو معاكم. هذا هو طاجيننا اليوم، طاجيننا هو هذا ديال اليوم. دابا غادي نغطيوه بحال هكا ونردوه فوق البوطه. ملي طيب نوريو لكم بالصحة والعافية وغدانا تاع. بعد ما طاب الطاجين هو هذا، ها هو جا على هذا الشكل، ها هو نقدموه لكم بالصحة والعافية. بما يجي الخبيز نحط الزعلوك ونوريكم الطبلة، نكون عند حسن الظن ديالكم. يلا ديروا ال like. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.